السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا اسمي مروة خلاف ودي قناتي. يلا نعمل شوية مسقعة يستاهلوا بقكم، وشوية بتنجان بدقة ينزل كده القلب مش المعدة. لو اول مرة تشوفيني ما تنسينيش لايك ولا تشتركي في القناة ودوسي على كلمة الكل عشان يوصلك كل جديد. زي ما انتم ما شايفين كده، بسم الله ما شاء الله، هنعمل شوية مسقعة زي السكر ومش هتاخد مننا وقت. لايك وشير لو الفيديو عجبك. يلا نسمي الله ونصلي على الرسول واقول لكم هنعمل ايه. اول حاجه هننزل بالبطاطس نحمرها، وهنحط شويه زيت في الحله، وهننزل بحته توم حلوه كده مهروسه. هنحمر التوم ده كويس لحد لما ياخد لون ذهبي كده معانا، وهنقطع عليه قبل ما ياخد لون ذهبي كده حتة فلفل سبايسي. لو حابة تحطي فلفل بزيادة حطي، مش حابة خلاص. وهننزل بشوية خل كده زي ما انتم شايفين، وهنعمل الطماطم في الكبة، مش هننعمها قوي. وهنحط بقى التوابل بتاعتنا اللي انت حبيها. انا استكفيت بكمون وملح وشوية كزبرة، ما بحطش للمسقعة ازيد من كده. هنا طبعا البطاطس بتاعتنا بدأت تتحمر، والطماطم بتاعتنا خدت غلوتين، يا دوبك هتاخد غلوتين. وبعد ما هتغلي غلوتين انا هطفي عليها، مش هسيبها تتسبك. وهطلع البطاطس في قلب الصلصة. تمام. وبعد كده هنبدأ نقلي البتنجان بتاعك عشان ما يشربش زيت وتهدري في الزيت كتير. انقعي البتنجان ده لمدة ربع ساعة في مية وملح، وبعد كده حطيه في مصفى يتصفى واقليه. هياخد منك لون حلو زي ما انت ما شايفة كده، ومش هيشرب معانا الزيت. كان بسم الله ما شاء الله، كان طعمها روعة، ومش قادرة اوصف لكم. الطريقة بتاعتي دي كانت حلوة جدا. قولولي في التعليقات مين بيعمل مسقعة بالطريقة بتاعتي، ولو بتعملوها بطريقة تانية قولولي، ادينا بنتعلم من بعض. وبصوا بقى كده، هننزل بكمية البتنجان التاني، وهنحط الفلفل من فوق الوش عشان خاطر بيطرطش زيت، ما تحطيش الفلفل لوحده. وهنا كنا خلصنا قلي البتنجان، وبدأنا ان احنا نحطها على النار ونقلبها كده ببعضها. ودي كانت وصفة اليوم، ويا رب فيديو النهاردة يعجبكم. طبعا خدت شوية بتنجان نعملهم بالدقة. هنا معانا فلفل احمر وثوم وملح وكمون وعصرة ليمون. هنحيق بقى البتنجان بتاعنا، ودي كانت وصفة اليوم، ويا رب فيديو النهاردة يعجبكم، وبحبكم في الله.